انا مش بالساهل نرضى، ومخي عمره ما كان قرضة، لا مريض ولا نحب المرضى، ومع هذا نحب النهضة، نحب النهضة دنيا ودين، جاي لجدي خير الدين، لا نحب المتعصبين ولا طامع في كرسي فضة. هذه اللي نسميها النهضة، النهضة اللي تبني البلاد بروح الطاهر الحداد، بدين الحامي وحشاد، مش يد اللي سيفه أمضى. هذه اللي نسميها النهضة. النهضة اللي تمشي القدام، لا فيها شيخ ولا إمام، الدنيا مش حلال وحرام بيد المكبوتين والمرضى، مش هكا نبنيو النهضة. النهضة كلمة ناس حرار ما رضاوش بالاستعمار، لقاو صدورهم للنار وضحاو برواحهم في غمضة. هذه اللي نسميها النهضة. النهضة اللي تعني الحرية، مش مشكلها تحكم فيا، مشكلها توري العينية الحقيقة كي تولي ومضة. هذه اللي نسميها النهضة. النهضة لا تتاجر بالدين ولا تقول كلام بوجهين، وإذا كثروا الدجالين تولي طبيب يداوي المرضى. هذه اللي نسميها النهضة. إذا لا ازدهرت علوم ولا انزاحت على الشعب هموم، وإذا مستقبلنا غيوم، منين جات بربي هالنهضة؟ إذا الشعب فلس وجاع، وإذا الحق غبر وضاع، وإذا اللي يحكم طماع، علاش تسمي فيها نهضة؟ إذا ماكلتنا بديون ومستقبلنا مش مضمون، وإذا الشعب التونسي هون، منين جات بربي هالنهضة؟ منين جات لتونس هالنهضة؟ إذا تتكمم لفام والصوت يفارق الكلام، وإذا النور يولي ظلام، علاش تسمي فيها نهضة؟ إذا المرأة اللي جابتنا تتخبى وتولي فتنة، وإذا جهلت في جرتنا، شنو هو اللي فهمنا من النهضة؟ إذا اللي يقتل الأرواح يخبيوه ويعيش مرتاح، وإذا تزيد تعطيه سلاح، كيفاش باش تحميها النهضة؟ إذا أولادنا ربيناهم وتحرمنا باش قريناهم، جهلنا وبيدينا حرقناهم، شنو اللي ربحوا من النهضة؟ شيء يغرقك له الحوت، وشيء يجاهد حتى يموت، وشيء عاطل يحلم بالقوت من الفتفات في خبز النهضة. تحب تعرف شنو هي النهضة؟ النهضة اللي تود المحروم، نهضة اقتصاد معلوم، مش نهضة تحلم بالبارح تصدق وتسميه اليوم. نهضة تتنفس حرية، نهضة تقدم بيك وبيا فنون أخرى وعلوم عصرية، ما هيش اسطنبالي وفوضى. وإذا الشعب رجع لليقظة وصان بلاده كما يرضى، حتى اللي في مخه قرضة، حتى اللي في مخه قرضة يعلم النهضة للنهضة. برافو، تصفيقة خويا.